باللي لا، انا تبون دار غلطه كبيرة كي دار هذيك الندوة الصحفية هذيك. يعني انا كنت نتصور بان شوية مستوى، ولكن شفت بان ما عنده والو مسكين، يعني مانيش عارف ولا ما قدرش يعبر مليح ولا، ولكن ما فهمت حتى شيء في الندوة نتاع الصحفية، ما ديت حتى كلمة تقنية ولا في الندوة الصحفية هذيك. يعني هذا قال لك التكوين اقتصادي ومالي الى اخره، ما كان لا تكوين اقتصادي لا مالي. يعني انا شفت تخشي سلال، أنا تقريبا نفس المدرسة. يعني les blagues ما les blagues ما sans blague، ولكن منا ومن ورئيس فرنسا وعندي رئيس الجزائر الى اخره. اذا هذا هو المستوى تاع المترشحين تاعنا، يعني كارثة كبيرة. نزيد لك شيء.